كي دايرين لاباس عليكم؟ اليوم غنشارك معكم واحد الكيكه كتجي طالعه وهشيشه. نخليكم مع الطريقه ديال التحضير. في واحد الاناء كنضيف 3 ديال البيضات يكونوا بحراره المطبخ، مع واحد شويه ديال الملحه وكاس الا ربع ديال سنيده. كنحركوا البيض مع سنيده حتى كيندمجوا. دابا ضفت ديك الفانيلا مع نسيتها ضفتها. كنحرك وغنضيف نص كاس عامر ديال الزيت العنبه، نص كاس عامر شويه كما كتشوفوا. كنحركو مزيان. من بعد كنضيف كاس عامر ديال الحليب، كاس عامر. كنزيد نحركو وكنضيف القشور ديال الحامض. كنسمو بالحامض، ممكن نتوما تنسمو بالليمون ولا تخليوها كاع بالفاني. ودابا غنبدا نضيف الدقيق. ضفت الكاس الاول. كنحرك مزيان وغادي نضيف الكاس الثاني. كنحرك مزيان وغنضيف تاني نص كاس يكون عامر واحد الشوي، بحال دابا نص كاس ديال العنبه، وتنزيد واحد المعلقه من الفوق وجوج خمارات حمرين. طبيعه الحال مع نغربلو داكشي باش ما يكونوش دوك. صافي غادي نبدا نخلط مزيان حتى كينسجم داك الدقيق مع الخليط. والمول راه خاصنا ندهنوه بالزبده مزيان مع الدقيق باش ما يسقليناش. مع غندير انا هذا المول على هذا الشكل هذا. صافي كنخوي الخليط في المول. بالنسبه للفران راه كيف العاده تيكون بارد. كندخلو الكيكه مده 45 دقيقه. خرجتها من الفران جات على هذا الشكل هذا. ايوا دابا راه غنقلبها في الطبسيل. راه تقلبات بكل سهوله مع دهنتو مزيان بالزبده ورشيتو بالدقيق. دغيا تقلبات كما كتشوفوا راه جات طالعه. وانا غادي ندهنها بشويه ديال الكوفيتير ديال المشماش وغنرشها بالكوك. ممكن نتوما تزينوها باش ما بغيتو. ممكن ترشوها ديروا على كاوكاو ايفيلي ولا اللي بغيتو. غنقطع معكم واحد الطريف باش تشوفوها كي جات من الداخل. انا قطعتها باقا سخونه كما كتشوفوا راه جات هشيشه وطريه. كلشي باين وكلشي واضح في الفيديو. جربوا هاد الكيكه راه ما فيهاش قوه المقادير، ما فيها لا ياغورت لا حتى شي حاجه. جربوها وردوا عليا. ما تنسوش من الاشتراك في القناه والضغط على جيم الى عجبكم الفيديو. شكرا بزاف على المشاهده.